طب يا شباب، دلوقتي لو انا عايز اقول لك بص اخد ايه عشان الصداع. طب عايز اقول لك طيب اعمل ايه عشان الالم اللي في راسي مثلا يعني. خلاص. ففي طريقتين او في سؤالين على الموضوع ده والاتنين زي بعض. خلاص. ممكن اقول لك was machst du gegen Halsschmerzen. Was machst du gegen Halsschmerzen. تعمل ايه عشان تواجه الم الحلق. ممكن اشيل هالس واحط كوبف. خلاص. طيب هنا ممكن اقول was hilft gegen Kopfschmerzen. اخد ايه عشان الصداع. تمام كده. ده معنى السؤال. معنى السؤال من الاخر كده ان انا عندي صداع اعمل ايه. خلاص. طيب ممكن ان انا اقول لك nehmen Sie die Medikamente. nehmen Sie die Medikamente. خد دواء. ممكن اقول لك trinken Sie Kräutertee. اشرب شاي اخضر. ممكن اقول لك bleiben Sie im Bett. خليك في السرير. ممكن اقول لك gehen Sie zum Arzt. خلاص. هنا من الاخر كده بستخدم فعل الامر اللي احنا لسه قايلينه فوق. طبعا هنا الجمله الزياده كده ده سيلفت جيجن شميرسن ان اللي انت هتعمله ده هيساعدك في ان انت تواجه الالم. طب ازاي انت تطلب المساعده او النصيحه. ممكن تقول haben Sie etwas für mich. ممكن تقول wer kann mir helfen. مين ممكن يساعدني. wer hat ein Tipp für mich. مين عنده نصيحه ليا. was muss ich machen. اعمل ايه. طيب ازاي تدي نصيحة. ممكن تقول trinken Sie viel Wasser. ممكن تقول geben Sie ihm doch diesen Tee. وممكن تقول dann soll er Sport machen. دي برضو نصايح يعني. دي حاجات انت ممكن تقولها لما تكون تعبان. وهنا دي ازاي تستخدم فعل الامر في ان انت تدي نصيحة لحد.